كلمتك عشان البقاء لله. طارق مات. رجعلي طارق، رجع ايامي مع كامل. خديها كلها، بس رجعلي مهرة، مهرة بتاعت زمان بدل السواد اللي انا فيه ده. كفايه يا مهرة، كفايه. ولا انت ليكي ذنب في موت طارق، ولا ليكي ذنب في اللي حصل لجابي. وجوازك من زيدان كان صح، الفلوس ده ولا اللي زينا. خدي الدار، خديها، بس رجعيلي ايام الحلوه. رجعيلي ايام الحلوه يا صاحبي. بطلي يا مهرة الكلام ده. أنا كل ما أقول إن أنا ارتحت ترجعي تاني توجعي قلبي. بدل ما أنتي اللي تبعتيه، المفروض أنا اللي أجيبه. أنا عايزاكي تسامحيني. سامحيني يا مورا. أنا مسامحاكي. مسامحاكي. لا عايزة أي فلوس ولا عايزة أي حاجة. خدي اللي انت عايزاه. انا سامحاكي. لقيت الواد ده سندان اختفى ابن الايه؟ شكله بقى شاف له دولاب تاني. الواد ده كده خلاص خلع. بيقول لك اخته متجوزه راجل ملياردير. ايه ده؟ في ايه؟ تعالى انت دلوقتي. مش هسيبك. تعالى خد يا راس. نزل سلاحك يا راس، نزل سلاح. ما كفايه اللي عملته يا كوماندا، انت برضه في مكمن المعلم قصر. قلت لك قبل سابك، لو طارق حصل له حاجه هاخدك بصوتي. لا انت عيل صغير، نزل سلاحك. سيب ابويا في حاله. نزل سلاحك. بعد. روح اسمع الكلام. بعد عن هنا. روح. مش هسيبك. روح يا سندان. الدار بعد. اتجننت في دماغك؟ هتقتل عيل صغير؟ قلتها لك بس انت ما شغلتش. انا كيف الموت؟ ليه؟